أنا عملت الحرام معك أنت. أنت مو جاي تعرف شو بدي أعمل، أنت جاي مشان اليوم قبل بكرة بتكتب كتابك علي. أنت وحدة. أنا وحدة ما عملت شي بالحرام، أنا كنت متجوزة على سنة الله ورسوله ومكتوب كتابي. أنا عملت الحرام معك أنت لأنك أنت بتحب الحرام وبتحبني، وأنا بدي إياك لأنه لسه الخير لقدام. طول بالك عصام، شو بقى؟ خلصنا. رح تكتب كتابك علي هلا، بتروح لعند نفيسة خانم وبتقلها انك بدك تتجوزني، يعني لاني مرة مقطوعة وما لي حدا، يعني من هذا الحكي. ما بدي عنك شو تقول، خلاص. وفرحة، شو بدنا نقول لفرحة؟ انت الرجال مو فرحة. يلا يلا روح قبل ما تشتغل علينا، لك روح يلا. بدك تتجوزها؟ ايه بدي اتجوزها، ليش لحتى ما اتجوزها؟ بنت مسكينة ومقطوعة من شجرة. ايوه مسكينة ومقطوعة من شجرة. شو صار لك فرحة؟ ولا شيء، مبسوطة فرحانة انك حتتجوز علي. ومين وحدة خرسة ما بتعرف قرعة ابوها من وين؟ خلصنا خلصنا، شو لزومه هالحكي هلا؟ اليوم كتب الكتاب. وانا بتاخذني على بيت اهلي لكان. شو هاد؟ بتاخذني على بيت اهلي. ايه عدي وكني. عم اقول لك خدني على بيت اهلي، انا ماني قعدت لك هون. ولك خلصنا. وحدة كركوبة على حفة قبرها رح يصير عمرها 100 سنة، تعيش وتتبهنى، وأنا وياكم فرحة. وابنك اللي رح يجي، يعني شلون بدنا نعيش؟ رح نضل خزمتجية عند العالم؟ شو عمل هلا؟ تاخذ نفيسة خانم على البستان على أساس بدها تشم هوا، وفوت أنا على القصر بدور على المفتاح. اتكل على الله. ماشي. الله يرضى عليك.